كل سنة وانتم طيبين، يا رب تكونوا بألف خير. كل عام وانتم بألف خير وأمة محمد بألف خير. بداية العيد طبعا معظمنا احنا في ليبيا وفي الوطن العربي، يعني أول حاجة نفطر فيها معروف عليها اللي هي قلاية العيد. نحب ندير قلاية العيد من غير ولا نقطة مية، نقعد نطيب فيها على نار هادية لغاية ما تطيب خلاص نهائيا. وشوفوا لي شكلها عبارة عن شنو يا أمينة؟ عبارة عن قطع لحمة وحاطة فيها كبدة وحاطة فيها رية اللي هي الفشة، وحاطة فيها طحال وقطعة من اللية، وحركتهم مع بعضهم. طبعا حطيت أول حاجة الحاجات القاسية، حطيت اللحمة وحطيت الرية وضفت معاهم محمد رسول الله الطحال، هو الطحال مقطعاتها بالشكل هدايا، وقعدت نقلب فيهم على الزيت مع ورق الغار. ضفت لهم ورقة غار فقط مع اللية على نار هادية لغاية ما قدرت خلاص قربت تخش في التسوية. ونزلت بعدين لمحمد رسول الله بالكلاوي، ونزلت بالكبدة بس. وهذا كان الشكل النهائي. خلاص على نار هادية تطلب هي ميتها منها فيها، ما تنزلش بمية. بالنسبة للتوابل اللي ضفتهم وانا نقلب فيهم، وضفت معاهم ملعقة من الكركم وملعقة من الفلفل الأحمر، وضفت معاهم ضفت معاهم الملح. لما طابت خلاص بدت تتحمص ضفت معاهم الملح وضفت معاهم الفلفل الأسود. خطيرة، شفتوا زيتها ما أحلاه، لونها واخدة طعم الكركم واخدة طعم الفلفل الأحمر وخطيرة. بسم الله وبركة الله. بسم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. واو، شوفوا لي هالحلا وهالجمال، خطيرة. قاعدة تكمل في التكتكة بتاعتها. اتقي الله يا حلوة انتي وهي، وصلي على رسول الله. احلى قلاية، احلى قلاية تاكليها من غير اضافة سوائل، لذيذة بجديات جديدة قيمة جدا جدا جدا. طبعا هذا ورق الغار، هذا احنا ضايفينه، هو هذا ورق الغار. زي ما انتم شايفين، شفتوا الطبق ما شاء الله ما قوة الا بالله. يمي يمي يمي، لذيذة.